السلام عليكم، معكم خالد القطني. في هذا الفيديو غنحاول نحلل لك الشخصية ديالك من خلال الرقم اللي غتختار. عندنا ثلاثة ديال الارقام، عندنا 3، عندنا 6، وعندنا 9. من خلال الرقم اللي غتختار غنحاول نعرف الشخصية ديالك. دابا غتختار يا اما 3 يا اما 6 يا اما 9. صافي اختاريتيه؟ مزيان. بالنسبة للناس اللي اختاروا رقم 3، عندهم شخصية قائده، من ذاك النوع اللي تيكون هو اللي تيبغي يتحكم في زمام الامور، خصوصا في المجمع اللي تيكون فيه، هو اللي تيبغي يكون المبادر، هو اللي تيبغي يدير الخطوة الاولى. بالنسبة للناس اللي اختاروا رقم 6، عندهم شخصية تحليليه، من ذاك النوع اللي تيحللوا بزاف، علاش هذه جات من هنا، علاش هذه مشات من هنا. داكشي علاش بزاف المرات تيكونوا مخربقين في حياتهم. بالنسبة للناس اللي اختاروا رقم 9، عندهم شخصية تعبيريه، ناس تعبيريين، تيعبروا بزاف، تيعبروا على الافكار ديالهم بزاف، تيعبروا على الاراء ديالهم بزاف. كتلقاهم des artistes اللي كيكون فيها تيعبر في داكشي اللي عنده، فهمتي؟ مثلا كان فرحان تيقول لك انا راه فرحان، وكتبان عليه انه فرحان. كان مقلق تتبان عليه انه مقلق. تبارك الله عليكم، ما تنساوش.